تشبح لي بخور هاك تشبح لي مش مالين عينك ولا هذا خلع واحدة بحط عينة نقعد مكينيش بخط حصلنا بالله كباهي يعني لما انت مش تقول لها خيرك تشبح لي يا تضرب يا تضرب حتى لو قالت لا والله مشبح لك مشبح غادي انت حتقولها بقى افرض انا كنت واقف غادي وبرضه لو قالك به اسف انا مش حنشبح غادي حنشبح لوطه في لوطه انت حتقولها تحول يا راجل واقف على ضلي ما تشوفش فيه واحد في البلاد هادي مسكر فمه وماشي جنب الحيطه وحتى عيننا طلعت فيهم الا نحطهم في جيبنا ولا شني ها يعني باليوم وجاي مفروض ديروا قانون ان كل من قال كلمه خيرك تشبح لي تحبسوه واي حد يسمعها يمشي يفتح فيه محضر فاهمين ها مشي غادي امشي مش انت خيرك تشبح لي نتاعك زي يعني امشي امشي غادي امشي سبب لي مشاكل امشي وبعد ما تشدوه تحطوه في الحبس افتحوا له اخرة بابا فين لانه عيل باي